السلام عليكم. من كام يوم مصر وقعت على مذكرة تفاهم مع شركة سيمنز الألمانية. الشركة دي هتعمل قطار كهربائي منين بقى يا سيدي؟ من العين السخنة للعلمين. طب ما احنا عارفين، امال المشكلة فين؟ المشكلة ان المبلغ كبير جدا، 360 مليار جنيه. طب مش كان اولى قطاع الصحة ولا ان احنا نجيب اللقاحات بتاعت كورونا اللي وزير المالية بيقول احنا عايزين نوفر 100 مليون جرعة وعايزين نجمع الفلوس بتاعتهم مش عارف كام مليار كده؟ مش كان اولى الكلام ده يا جماعة يتصرف على الصحة وعلى كورونا واللي احنا فيه؟ بص، التساؤل ده مشروع جدا، وانا جاي النهاردة عشان اوضح لك الحقيقة الخفية اللي معمول اصلا المشروع ده عشان يخدم الحقيقة دي وعشان يأمن حاجة معينة كده. خليك معايا بقى واحدة واحدة وركز معايا، وما تنساش سبسكرايب ولايك وشير للفيديو ده لو طلعت منه بمعلومة مفيدة في الاخر. زي ما قلنا كده، عايزك تركز في التفاصيل. القطر ده هيمشي من العين السخنة، يعني جنب مينا العين السخنة، ويوصل لحد مدينة العلمين. وناس كتير سألت، طب هي المنطقة دي أصلا ما فيهاش سكان كتير، يعني المنطقتين لسه ما سكنوش ولا فيهم كثافة سكانية، هنعمل ايه بقطر سريع و250 كيلو متر في الساعة؟ وبرضه عايز اقول لك شوية تفاصيل عن القطر قبل ما اجاوبك على اسئلتك. القطر ده هيقطع مسافة 460 كيلو متر مزدوج تقريبا، يعني الاجمالي هيكون 1000 كيلو متر. وطبعا هيعدي على محطات مهمة جدا داخل مصر، وطبعا زي ما قلنا من العين السخنة للعلمين الجديدة. واهم حاجة في الموضوع ان هو قطار سريع. انت متخيل 250 كيلو متر يعني يقطع المسافه دي في على طول؟ والنقطه دي مهمه قوي، عايزك تركز في التفاصيل. خلي بالكم ان المشروع ده هيخدم عدد كبير جدا من الناس اثناء التنفيذ وبعد التنفيذ. يعني اثناء التنفيذ هيكون في عدد كبير جدا من فرص العمل، الاف فرص العمل. وكمان بعد ما يخلص المشروع هيكون في تقريبا اكتر من 2000 فرصه عمل ثابتين للناس اللي هتشتغل بقى في المنظومة دي كلها. بس برضو مش هو ده السبب اللي انا بكلمك فيه او ببرر لك ليه هنصرف المبلغ ده كله، وطبعا مش هيتصرف مرة واحدة. عايز اقول لك كمان ان القطر ده هيعدي على العاصمة الادارية الجديدة، هيعدي على 6 اكتوبر، هيعدي على المينا الجاف اللي موجود في مصر، وبيربط كمان زي ما قلنا البحر الاحمر بالمتوسط. نيجي بقى للكلام اللي بجد. انت عندك دولة جنبك جارتك كده ولاد العم، الدولة دي يا باشا مش سايباك في حالك وشغالة عليك ليل نهار. واهم حاجه مضايقاها ومجنناها هي قناه السويس. قناه السويس بقى مجنناهم ليه بقى؟ هقول لك. لانها تعتبر اهم مكان ملاحي او ممر ملاحي بيعبر منه حركه السفن العالميه. يعني التجاره العالميه كلها تقريبا بتمر من عندك من قناه السويس. اللي جاي من اوروبا ورايح للخليج العربي او رايح للدول الجنوب افريقيه اللي موجوده يعني في قاره افريقيا في الجنوب، او اللي رايح من اوروبا لاسيا او العكس. يعني تقريبا كده 90% من التجارة العالمية بتعدي من عندك من الشريان ده او من المكان الحيوي ده. طبعا هم يسيبوك؟ لا طبعا، شغالين عليك زي ما قلت ليل نهار. بدأ الموضوع من كام سنة كده ان هم بيخططوا لايه بقى؟ لقناة موازية هيعملوها من خليج العقبة وتطلع على البحر المتوسط. فكده يا سيدي الموضوع بدل ما انت مسيطر عليه بالكامل يتقسم، يبقى هم عندهم جزء وانت عندك جزء تاني. ده ان ما كانش ان هم هياخدوا الموضوع كله. اشتغلنا احنا برضو على الموضوع واثبتنا لهم ان القصة دي مش هتجيب همها، وان التربة وكلام كبير قوي كده مش وقته دلوقتي. انتوا مش هتعرفوا تعملوا قناة منافسة ولا قناة موازية، وخليكم زي ما انتوا احسن لكم، ومفيش غير قناة السويس. وده اللي تم فعليا. هم برضو يسكتوا؟ طبعا لا. خلي بالكوا بقى من الحتة اللي جاية دي. في بداية الألفية ولاد العم اشتغلوا على فكرة بقى تانية خالص. قالك هنعمل قطر بضايع منين يا سيدي؟ من برضو خليج العقبة ويوصل للبحر المتوسط. يبقى كده هو خد منك برضو جزء من التورتاية اللي هي انت بتسيطر عليها، واللي هي الملاحة الدولية اللي موجودة في المنطقة بتعدي من عندك انت بس من قناة السويس. لا، هيقسمك بقى ويعمل لك قطر بضاعة وياخد جزء من الحلاوة او جزء من التورتاية. احنا بقى برضو ما سكتناش واشتغلنا على الموضوع بطريقة معاكسة، وقلنا لهم لا يا جماعة، قطر ايه؟ الموضوع مش هينفع اصلا. هو القطر بتاع البضاعة مهما هيشيل مش هيشيل برضو يعني الحجم اللي الحاويات هتبقى محتاجاه، وهتحتاجوا ان انتوا تطلعوا باكتر من رحلة والقطر يروح ويرجع. وبدأنا ان احنا نشتغل لهم برضو زي ما هم بيشتغلوا لنا. بس خلي بالك الموضوع كان بدأ يدخل في الجد، والدليل الخبر ده اللي كان منشور في الوقت اللي كانت مصر بالفعل بتعاني فيه
في 2014، واللي وصف مصر في الجزئية دي بأن مصر دلوقتي في أضعف حالاتها، ودي فرصة إسرائيل ولاد العم إن هم يشتغلوا على الموضوع ده. وبالفعل في الوقت ده كانوا بدأوا إن هم يشوفوا الخطط دي او المشروع ده ممكن ننفذه ازاي، ما هم مش هيسيبوك في حالة. وقبل ما نكمل عايزك تفتكر ان عامل الوقت دايما بيكون مهم جدا في مصير وتحديد مصير الدول والمشروعات الكبرى اللي من شأنها يا تخلص لصالحك الموضوع، يا اما جزء من الموضوع هيروح لحد تاني. وهي دي يا سيدي الحدوتة باختصار. هم كانوا عايزين يقسمونا ويعملوا لنا صداع ويقرفونا ويدخلوا معانا في الموضوع، يعني ما يسيبلكش الموضوع بنسبة 100% بيعدي من عندك من قناة السويس، لا، اي حاوية صغيرة، اي سفن بضايع حجمها مش كبير، القطر بتاعهم يشتغل وينقل لها من خليج العقبة زي ما قلنا للبحر المتوسط. وده خلي بالك مش موضوع هين، يعني انت بدل ما كنت هتبقى 100% كنت هتبقى 90 ولا 80% مسيطر على الموضوع، والبضايع او السفن بتعدي من عندك من الممر الملاحي اللي هو قناة السويس. وده برضو ما تستهونش بيه، 10 ولا 20% من الحركة دي مش قليلين ولا حاجة سهلة. كان لازم انك في اسرع وقت تقوم وتنهض وتقدر ان انت تسيطر على حركة الملاحة بنسبة 100% وتفضل مسيطر عليها. وعشان كده عملنا ازدواج قناة السويس في جزء معين منها، واللي كان بيسهل حركة التجارة العالمية اكتر وبيقلل زمن المرور للسفن اللي بتعدي من قناة السويس. ومش بس كده، مشروع القطار ده ما تاخدوش على انه هينقل الركاب فقط، ولكن انا عايز اقول لك من الاخر نقل الركاب، وان هو هينقل من مدينة العين السخنة للعلمين. ده السلوفانة اللي متغلف بيها المشروع الاساسي، وهو قطار البضائع، واللي انا قلت لك في الاول ركز في سرعته 250 كيلو متر. يعني كده من الاخر انت عايز يا سيدي تعدي من قناة السويس، اهلا وسهلا لو حاوية كبيرة جدا. لو سفينة مش عايزة تعدي من قناة السويس وعايزة حاويات كده على قدها، برضو عندنا قطر بضايع ولا يهمك. سفينة هتنزل في مينا العين السخنة، والقطر هياخد بتاع البضايع وينقل لمينا العلمين او للبحر المتوسط، وانت استلم من هناك معزز مكرم. ما تعديش من قناة السويس، ده لو انت زي ما قلت حاوية يعني، او سفينة عايزة تشيل حاويات على قدها كده حاجة بسيطة. فالموضوع كده اصبحت انت كدولة مصرية مسيطر عليه 100%. ولو هنتكلم بقى عن ان انت تكون مسيطر 100% عن اللوجستيات في المنطقة، فعايز اقول لكم وافكركم بمشروع القاهرة كيب تاون. يعني من الاخر كده انت برضه هتكون بوابة مهمة جدا على البحر المتوسط لنقل البضائع بالقطاعي كده او بالحتت الصغيرة، عربيات نقل وشاحنات تطلع من البحر المتوسط من عندك وتوصل ممكن لحد كيب تاون تحت عند المحيط، طبعا مرورا بدول افريقية عديدة. يعني انت كده 100% مسيطر على كل حاجة. في الختام انا عايز اقول لكم حاجة مهمة قوي، ان الصراع هيفضل مستمر، والغلبة دايما للي بيتصرف بسرعة واللي بيقدر قيمة الوقت وبيتصرف على اساس ان الوقت كالسيف زي ما قالوا زمان، ان لم تقطعه قطعك. انا معاكم ان الموضوع فعلا كبير، يعني 360 مليار جنيه دول حاجة كبيرة جدا. بس بذمتك كده وانت بتسمع معايا، تخيل كده لو كنا قاعدين في يوم من الايام، في الايام اللي جاية دي يعني، وما عملناش القطر ده ووفرنا الفلوس زي ما انت بتقول، وسمعنا في الاخبار ان اسرائيل بدأت تعمل مشروع او بتدشن مشروع القطار الخاص بالبضائع من مينا او من خليج العقبة، واللي هيوصل للبحر المتوسط وهينقل بضائع للسفن والحاويات والكلام ده كله. انا عايزك تتخيل اللحظة دي وتقول لي احساسك كان هيكون ايه فيها. ما تنسوش في نهاية الفيديو لو الفيديو عجبكم تعملوا سبسكرايب واشتراك في القناة، وكمان تفعلوا خاصية الجرس لان دي مهمة جدا، بتجيب لك جرس التنبيهات، بيجيب لك اي فيديو جديد احنا بنعمله او اي لايف، حلقة لايف من اللي بيكون فيها ضيوف معانا، اهمهم الاستاذ اسامة الدليل اللي انتوا بتحبوه، عشان يجيلك اول باول زي ما قلت كل اللي بننزله. كمان ما تنسوش تقولوا لي رايكم وانا هتقبل جميع الاراء. قول لي انت شايف ان الموضوع كان فعلا ممكن يستنى، ولا ما كانش فيه وقت ان احنا نقدر نأجل اي حاجة خالص في الموضوع ده. دمتم في صحة وسعادة، وتحيا مصر 2000 مليون مرة.